لأجلك يا ربي نسعى. ما شاء الله، تمتعنا وتلذذنا اليوم بالسمكة في هذا البرد القارس حتى لا نشعر الآن بالبرودة أصلا. أنا أكلت السمكة حتى رأسها، نعم حتى رأسها. وأنا أيضا أكلت السمكة حتى رأسها. انظر، حتى رأسها. مثلهما تماما، فأنا أكلت السمكة حتى رأسها. عفوا حضرك الآن، لقد قلت أكلت السمكة حتى رأسها، فهل أنت مصيب؟ نعم، بحسباني أن حتى حرف عطف. حرف عطف؟ كيف هذا؟ أي أكلت السمكة ورأسها. أكلت فعل، السمكة مفعول به منصوب بالفتح، وحتى حرف عطف، رأس معطوف منصوب بالفتحة أيضا. هذا كلام لا غبار عليه. إذن فأنت المخطئ يا سيدي. أخطئ؟ أنا أخطئ؟ لا يا عزيزي، لا. أنا حقا قلت أكلت السمكة حتى رأسها. حتى حرف جر، أي أكلت السمكة إلى رأسها. إلى حرف جر. حتى حرف جر، قبل قليل حتى كان حرف عطف. إذن فأنت المخطئ يا سيدي. لماذا يا سيدي؟ لأنك قلت أكلت السمكة حتى رأسها. لا تغضب يا عزيزي، لا تغضب، فإنني حقا أكلت السمكة حتى رأسها، ولكنني لم أخطئ. أتدري لماذا؟ لأنني احتسبت حتى حرفا مما يعطف جملة على جملة. والله أنا فقدت وعي. كلكم محقون، فافعلوا كما تشاءون.